هاي الضبع، هذا اللي هون الضبع اللي المنقط spotted hyena، هي هون spotted hyena.